هاي بحور مبسوط مبسوط مستانس مستانس. والله. عجبك الرياض؟ عجب. وش أكثر شيء عجبك في الرياض؟ إيه عند أبو ناصر. عند أبو ناصر. حبيت أبو ناصر أنت صح؟ إيه. حتى هو يحبك بعد. حتى أنا أحب بس أنت أمس تسب الرجال وتكلم عليه واليوم حبيته، إيش معنى؟ إيش معنى؟ المعنى المعنى في بطن الشاعر. إيه عشان الشعر. طيب هالحين إن شاء الله بعد ساعة ونص كذا ساعة نحرك على الطائف، نروح للبيت. استقلت والله أحبه. إيه. والله إن شاء الله تجيها بالسلامة. طيب فخر ما اشتقت له؟ والله اشتقت له. يا زينك سينا أنت. اشتقت له. إيه واشتاق الورد واشتاق الحشر. ليش ما يمشي؟ مستعجل الحبيب، باقي الكابتن ما جاء، خلينا نيجي بعدين نمشي. أجل أنا أسوق. أنت أنا أسوق. تعرف تسوق الطيارة؟ إيه. أسوق لين أبدأ بها بسطح بيت. أقول يلا. واحد على اثنين. نروح لكم. اللي كل واحد على بيت أهل الركاب صح؟ نركب. وين تنزل الطيارة؟ إيه أنزل الطيارة. وين تنزلها؟ أوقعها في سطح بيت. الحمد لله انك ما انت بطيار، ما لقيت الا سطح بيت تبي تهد على روسنا.